جزر صغيرة بل بعضها متناهية الصغر، أغلبها عبارة عن صخور بارزة وسط الماء لا أكثر، لكن صوت الماء المتلاطم بها منخفض كثيرا بالنسبة للصراعات التي تدور حولها من شمال الكرة الأرضية وحتى جنوبها، مرورا بشرقها وغربها. جزر صغيرة تتناثر بكثرة وكأنها ألغام وقنابل موقوتة قد تنفجر في أي لحظة. ليلى وجزر سليمان وجزر القمر والقرم، وأسماء لا تنتهي تتنازعها أكبر الدول في العالم. فما هي أهمية هذه الجزر؟ ولماذا هذا الصراع المحتدم حولها؟ وهل من نهاية لهذه النزاعات؟ ألغام موقوتة متناثرة كثيرة جدا هي الجزر التي تقوم عليها صراعات حول العالم، وكأنها قنابل موقوتة قد تنفجر بأية لحظة، أو ألغام لا يكاد أحدهم يدوسها حتى تنفجر وتدمر ما حولها. ولا تقتصر الصراعات حول هذه الجزر على الصراعات السياسية، بل تتنوع بين الصراعات السياسية أو الصراعات على الحدود الإقليمية أو صراعات حول الثروة السمكية أو الطبيعية. نستعرض لكم في هذا الفيديو بعضا من هذه الجزر وأسباب الصراعات عليها. جزر سليمان، فتيل مشتعل بين أمريكا والصين. دولة صغيرة تقع جنوب المحيط الهادئ، لا يتجاوز عدد سكانها 700 ألف شخص، يتحدثون 74 لغة أهمها اللغة الإنجليزية، وتتكون من نحو 900 جزيرة، وعاصمتها هي هونيارا. منذ مطلع القرن العشرين خضعت الجزر بروتوكوليا للحكم الملكي البريطاني بالاتفاق مع ألمانيا آنذاك، مما جعلها مسرحا لبعض معارك الحرب العالمية الثانية. وخلال تلك الحرب وقعت الجزر تحت احتلال اليابان، حيث أقامت قواعد بحرية وجوية فيها. لكن ومع انتصار أمريكا على اليابان في معركة جزر سليمان في 24 من مارس عام 1942، أصبحت غالبية جزر المحيط الهادئ ومن ضمنها جزر سليمان تحت سيطرة الولايات المتحدة. وإلى اليوم فإن الجزر رغم صغر مساحتها فهي ذات أهمية استراتيجية في المحيط الهادئ، واعتبرت تقليديا ساحة نفوذ غربي، خاصة بالنسبة للولايات المتحدة وأستراليا ونيوزيلندا. وكما كانت من يومها ساحة للصراع ونارا تشتعل وتنطفئ، فجرت حكومة الجزر قنبلة عام 2021 حين أبرمت اتفاقا مع دولة المليار إنسان الصين، منحتها من خلالها نفوذا كبيرا فيها، يسمح بنشر قوات صينية شرطية وبحرية في جزر سليمان، كما يمنحها امتيازات كبيرة داخل الجزر. الاتفاق أشعل غضب أمريكا واستراليا ونيوزيلندا واليابان، وأجج صراعات عالمية كبرى بانتظار اللحظة التي سينفجر فيها هذا الصراع. تايوان، صراع القنفذ والثعلب. الجزيرة الصغيرة المتربعة على كتف المحيط الهادئ بمساحة لا تتجاوز 36 ألف كيلومتر مربع، وتعداد سكان لا يتجاوز 24 مليون نسمة، يتصارع عليها القنفذ الصيني في بكين الذي يريد إعادة تايوان للحظيرة الصينية، وأمريكا التي تدعم استقلال تايوان وتؤجج الصراع بينهما. بدأت حكاية تايوان بعد الحرب الأهلية التي اشتعلت في الصين بين القوميين والشيوعيين، والتي انتهت بأن أخذ كل فريق أرضا من الصين وجعلها دولته. أما القوميون ففروا إلى تايوان وأقاموا جمهورية الصين وجعلوا تايبه عاصمة لهم، واعترفوا بها عاصمة لكل الصينيين في العالم. أما الشيوعيون فاتخذوا البر الصيني دولة لهم، حيث أقاموا جمهورية الصين الشعبية وجعلوا بكين عاصمة لهم، وأيضا ممثلة لكل الصينيين في العالم بمن فيهم صينيو تايوان. هنا انقسم العالم بين الصين وتايوان، من هي بالفعل الدولة التي تمثل الصينيين. وكان من البديهي أن يعترف الاتحاد السوفيتي بحكومة بكين، بينما تعترف أمريكا وحلفاؤها بشرعية تايوان، ومنحت تايوان إثر ذلك مقعدا في الأمم المتحدة. وإلى اليوم يحارب العملاق الصيني لاستعادة تايوان وضمها للسيطرة الصينية. لذلك فإن هذه الجزر تشكل برميل بارود جاهز للاشتعال في أي لحظة، خاصة أن الصين
تلوح بالضم القسري وباستخدام السلاح النووي. جزر 3 تتصارع عليها الإمارات وإيران. 3 جزر تشرف على مضيق هرمز، طنب الصغرى وطنب الكبرى وأبو موسى، احتلتها إيران منذ عام 1971، ورغم صغر مساحتها فإنها ذات أهمية استراتيجية بالغة، فهي تقع على امتداد الطريق الضيق الذي يعبر الخليج العربي نحو مضيق هرمز ويكمل إلى خليج عمان، فهي إذن تشرف على واردات النفط عبر هذا الطريق، كما تشرف على العديد من حقول النفط والغاز البحرية. أيضا فإن الجزر 3 ثرية بالبترول وأكسيد الحديد وكبريتات الحديد والكبريت، فهي إذن ذات أهمية استثنائية فتحت شهية إيران للسيطرة عليها واحتلالها، وتم ذلك بعد إعلان بريطانيا انسحابها من الخليج عام 1968، فوضع شاه إيران محمد رضا بهلوي يده عليها قائلا إنها أراضٍ إيرانية. ومنذ الإعلان رسميا عن قيام دولة الإمارات العربية المتحدة عام 1971 طالبت بحقها في ملكية الجزر، إلا أن إيران تصر على احتلالها وادعاء أحقية حكمها. جزر القمر صراع النخبة. جزر القمر دولة أرخبيل تقع في عمق المحيط الهندي منتصف الطريق بين جزيرة مدغشقر والساحل الأفريقي. استقلت عن فرنسا عام 1975، وهي تبدو نظريا بعيدة جدا عنها، لكن عمليا فإنه على بعد 70 كيلومترا فقط من سواحلها تقع أرض فرنسية ضمن ما تسمى أراضي ما وراء البحار، وهي جزيرة مايوت، الجزيرة التي لا يتجاوز عدد سكانها 200 ألف نسمة، لكنها شكلت مصدر خلاف جغرافي عمره 4 عقود استعصى على الحل بين باريس وعاصمة جزر القمر موروني. تعود جذوره للسبعينيات حين أعلنت 3 من جزر القمر ال4 وهي جزيرة القمر الكبرى وأنغوان وموالي استقلالها عن فرنسا، بينما اختارت الأخت الرابعة مايوت البقاء تحت السلطة الفرنسية. وفي عام 2011 أصبحت الجزيرة رسميا المقاطعة الفرنسية 101. ومن الجزر المتصارع عليها أيضا في جزر القمر جزيرة موهيلي، وأيضا أنغوجا عاصمة جزيرة زنجبار، اللتين كانتا تتبعان في القرن ال19 للإمبراطورية العمانية الممتدة آنذاك من مضيق هرمز حتى رأس ديلغادو في موزمبيق. وتعيش هاتان الجزيرتان صراعا مزدوجا على السلطة من جهة وصراع عربي فرنسي من جهة أخرى، ويتشابك هذان الصراعان ببعضهما وتستخدم فيهما كل أنواع الأسلحة السياسية والعسكرية والدبلوماسية. هانز جزيرة الويسكي. 50 عاما وهولندا والدنمارك تتصارعان على هذه الصخرة واسمها جزيرة هانز، وهي صخرة غير مأهولة بالسكان اشتعلت من أجلها حروب بين البلدين عرفت باسم حروب الويسكي، وذلك في سعي كل منهما للسيطرة على الجزيرة الواقعة على مسافة متساوية بين البلدين. ومن طرافة الصراع أن حكومتي البلدين ترسلا كل فترة وفدا جديدا يرفع علم البلد على الجزيرة ثم يدفن فيها زجاجة ويسكي ويعود، ليقوم وفد من البلد الآخر بزيارة الجزيرة في اليوم التالي فينزع العلم المرفوع عليها ويضع راية بلاده ويغرس زجاجات ويسكي من النوع الفاخر فيها. وفي يوليو 2022 أعلن البلدان حل الخلاف بتقسيم الجزيرة بالتساوي بينهما بانتظار إقرار برلمان البلدين لهذا القرار. جزيرة ليلى صراع مغربي إسباني مشتعل. جزيرة صخرية صغيرة يتنازع على سيادتها كل من المغرب وإسبانيا، يبلغ حجمها تقريبا حوالي 15 ملعبا لكرة القدم، وتقع على بعد 250 مترا من المغرب و8 كيلومترات من إسبانيا. وقد اشتعل نزاع مسلح بين البلدين من أجل الجزيرة غير المأهولة بالسكان بعد نشر مشاة الجيش المغربي عليها عام 2002، حيث هبط 12 جنديا من الجنود المغاربة على الجزيرة مجهزين بأسلحة خفيفة وأجهزة راديو والعديد من الخيام، ورفعوا العلم المغربي وأقاموا معسكرهم التدريبي هناك، ما استفز المملكة الإسبانية وأشعل نزاعا مسلحا دمويا بين البلدين.
فشنت إسبانيا عملية روميو سيرا لإزالة الجنود المغاربة باستخدام وحدة القوات الخاصة الإسبانية وبتنسيق مع البحرية الملكية الإسبانية، حيث هبطت 4 طائرات هليكوبتر من طراز يوروكوبتر كوغار على الجزيرة. كما هيأت إسبانيا غطاء جويا في حال تدخل سلاح الجو الملكي المغربي. لكن على خلاف التوقعات لم يقدم المغرب على أي خطوة، وحتى الجنود المغاربة المتواجدون على الجزيرة لم يبدوا أي مقاومة واستسلموا للقوات الإسبانية التي أخلتهم من الجزيرة وأوصلتهم في مساء اليوم نفسه إلى بلدهم. ومنذ ذلك اليوم والجزيرة فارغة وتطالب كل من إسبانيا والمغرب بالاعتراف بالسيادة عليها. كثيرة هي الجزر التي تعد قنابل موقوتة وقد يطول الحديث عنها، منها جزر بارسيل التي تشتعل من أجلها صراعات مستمرة بين الصين وفيتنام، وكذلك فهناك جزر الفوكلاند وأقاليم جورجيا في جنوب المحيط الأطلسي، الجزر التي يقوم حولها صراع بين الأرجنتين والمملكة المتحدة واشتعلت من أجلها حروب الفوكلاند، إضافة إلى قبرص وسقطرى وطيران وصنافير وغيرها الكثير من الصخور المتناثرة في البحر، وكأنها براميل متفجرة توشك على الاشتعال.